فضيلة الشيخ، هذا سائل يقول: استأجرت شخصا لإصلاح شيء في فلتي ولم نتفق في البداية ثم اختلفنا، فما الحكم جزاكم الله خيرا؟ إذا استأجرت شخصا يصلح لك شيئا في دارك أو في فلتك أو في سيارتك ولم تتفق معه، فحينئذ تردان إلى العرف، يقوم عمل هذا المهندس أو هذا النجار أو هذا السباك أو هذا الكهربائي، يأتي 2 من أهل الخبرة أو رجل من أهل الخبرة موثوق به ويقدر عمله. فمثلا أنت استأجرت رجل كهرباء يركب لك أجهزة، ثم لم تتفقون في البداية، لم تحددان سعر الإجارة، فإن سكوتك بناء على العرف، فأنت راض بالعرف. فلو جاء وقال: عملي يستحق 10,000 ريال، الذي عملته في فلتك من الكهرباء يستحق 10,000 ريال، قلت أنت: أنا ما أعطي 10، أنا عملك هذا أعطيك عليه 8,000 ريال، أو استكثرت المبلغ ولم تحدد مبلغا، فحينئذ المنبغي عليك أن لا تقول له كثير ولا قليل، ترجع إلى أهل الخبرة وتسألهم في السوق الدارج في السوق الغالب. فإذا نزلت إلى السوق فوجدت أنه ب8,000 استحق 8,000، أنه ب10,000 استحق 10,000. إذا وجدت السوق مضطربا نظرت إلى الأعلى وإلى الأدنى وقدرت ما بينهما، لأنه في بعض الأحيان لو قال لك الكهربائي أو قال النجار: يا أخي أنا السوق ب10 لكن أنا ما أصنع إلا ب12 أو ب13، نقول: أنت الذي ضيعت الريالين على نفسك، لأنه كان المفروض ألا تسكت وتقول: تران السوق ب12 وأنا لا أعمل إلا ب15. فإذا سكت تلزم بالعرف، هذا ينتبه له، لأنه يقول: عملي وأنا أستحق عمل. نقول: تستحق عملك في بداية العقد. مقاطع الحقوق عند الشروط. أي شخص يطالب بشيء خارج عن العرف، خذها قاعدة، إذا حصلت خصومة أي شخص يطالب بما هو خارج عن العرف نسأله: هل اشترط أو لا؟ فإذا قال: لم أشترط، تقول: أنت الذي ضيعت حقك، سواء كان المستأجر أو الأجير. فإذا كان المستأجر يقول: أنا أعطيك يا أخي، أنا أعرف أن السوق ب10,000 لكن أنا أي أحد يشتغل عندي ما أعطي إلا 5,000 ريال، كريم، قال: أي شخص يشتغل عندي ما أعطي أكثر من 5,000. نقول: كرمك هذا لنفسك، هذا حقوق ويرجع فيها إلى ماذا؟ إلى العرف. فكونك أنت لا تعطي إلا 5,000 هذا ما يعنينا أنك سكت فيما هو خارج عن العرف. فلو أردت حقك لاشترط، كونك ما تشترط تلزم بالمبلغ كاملا. هذا دائما يكون في حال خصومة في حدادة أو نجارة، ما يسمى بالإجارة، لأن الحداد والنجار والسباك وغير هؤلاء كلهم إجارة. وهكذا لو أنه جاء واشترى السلعة بناء اللي هو غبن المسترسل، وهو الشخص الذي يدخل في السوق يريد سعر السوق، فيأخذ البضاعة من البائع بناء على أن هذا هو سعر السوق، فإذا به يفاجئ يقول له البائع: يا أخي البضاعة بضاعتي، أبيعها بالغالي والرخيص ولي الحق، أليس من حقي شرعا أن أبيعها بأكثر؟ نقول: نعم لو قلت ذلك، لما دام أن الرجل قد استأمنك، خاصة إذا قال له أنا أريدها بسعر السوق، فهذا لا إشكال فيه. وبناء على ذلك فإنه لا يقبل ما زاد عن المعروف، ولذلك قالوا: المعروف عرفا كالمشروط شرطا، وبعضهم يقول: المعروف عرفا كالمشروط لفظا، والله تعالى أعلم.